تو فسر لي تو. اسمعني حبني. ايه. شكون هذا؟ بجاه ربي دينار دينار باش نعمل قهوة. بابا تفضل بابا، مش وقتك انت هاي 10000 واسرع، راهو موضوع مهم يا يرحم والديك. برا كوجاك يا اختو هذا مسكين. ما عادش تعيط عليه، راجل كبير، تعيط عليه، تعيط على راجل كبير هكاك. اسمعني حفني. ايوه. بجاه ربي سامحوني، نحب ناخذ سروال، سروال مقطع. يعطيه. هاي لحظة برك. يرحم والديك. عايشك. حفناوي. ايوه. انا لوجت عليك وجريت وراك، نحب نقول لك اللي راهم اللي توفى بابا. الله يرحمه. سامحوني باش نحشمكم. انت تحشم انت. اللي انا بردان، كان تعطيني كل نتاعك. 8. تفضل بابا بابا. سيس علي سيس علي سيس على علي. كتافك هاك. سيس راجل كبير. حفناوي. بالله كنت لي قصيري. هاي هز الكل، هز ممدوح. هاي يا جماعة يا جماعة هزني بكل ولا شيء. ركز معايا. ايوه. راهو الحكاية اختير على.